بصوا بقى يا جماعه كده، ده من اول حاجه. بصوا تحسوا كده ان هم قطعتين في بعض، اكن جيبه والجاكيت، وده سعره 200 جنيه. تمام يا اسلام؟ هيورينا حلويات النهارده يا جماعه. تمام. ده كمان حاجه كده قصات بالوانات، يعني في منه، بس انا ايه بطول عليه. احنا بصوا بنجيب لكم من كل بص حاجه بسيطه، وخلي بالكم في حاجات كتير ما اتصورتش. 200 جنيه ماشي برضو ب 200 جنيه. انا شايفه حلويات كده اسلام ما وريهانيش في العبايات، بس شكله ايه يعني هيوريها لنا. بكام يا اسلام؟ ب 200 جنيه يا جماعه، ومقاسات كبيره ما شاء الله اللهم بارك. ب 200 جنيه يعني صغير وكبير كله. الدرس ب 200 جنيه. الحقوا. تعالي ده شتوي بالصيف. ده شتوي. وريني الخامه كده. الخامه بتاعته هي الخامه مش عارفه اسمها ايه صراحه عشان ما اضحكش عليكم. ده شتوي بس بجد حاجه ما شاء الله. بس ده مقاسه صغير شويه يا اسلام صح؟ في مقاسات تمام. ب 200 جنيه برضو. بص اللهم بارك. وريني اهو حاجات زي كده، حاجه سيمبل برضو، الوان اهي ما شاء الله. تمام. 200 جنيه. ب 200 جنيه. انا بحاول اجيب لكم الفستان من اوله لاخره اهو. كل ده ب 200 جنيه. في حاجات طبعا اعلى هنصورها واحده واحده بالتدريج كده. تعالوا بقى كده يا جماعه نبتدي من اول الصف. مش هنسيب اسلام، هنخليه ايده تتعامل النهارده. بص حاجات زي كده ماشي. تمام. 350 جنيه بالوانات بقى. الوان بقى وتشكيله وما شاء الله. تمام يا اسلام؟ زي ما انت حضرتك شايفه كده. تمام. لا ورينا التايجرات برضو والحاجات اللي انت بصوا على ابيض بقى حاجه كده تحفه. 350 جنيه. تمام اوكي ماشي. بص انا هوريكي من كل حاجه حته. ماشي ايوه كده. الله ينور عليك. حاجات زي كده. الله بصوا حاجه كده عبايه قط بالكارديجان. بكام يا اسلام؟ دوت عامل 400 جنيه. 400 جنيه بدل 550. اللهم بارك. تمام. بالوانات. اللي انا بوريه لكم ده يا جماعه جزء صغير من مكتب رمضانكو الكبير. اللهم بارك. هو سنتر مش مكتب. كارتجانات بقى. اللهم بارك. ده كارتجان لوحده. تمام. يعني في ناس بتجيب بيزك وتلبسه ده، يبقى هي عندها بيزك قبل كده مثلا، او بتلبس بنطلون وتوب بقى. ايوه وفي ناس بتبقى توب وتيشيرت ومش عارف مثلا كاجوال يعني بيحب عايزه تلبسيه كاجوال اوكي، عايزه تلبسيه كلاسيك اوكي، عايزه تلبسيه اي حاجه براحتك. بصي تمام. وادي كارديجان 250 وده كمان ب 250. وريني الله ده. لا بتهزر. ده ب 250 جنيه. بصوا كده يا جماعه، بصوا كده. ده ب 250 جنيه. اقسم بالله روعه. لا وريني اسلام. انت ما تكروتنيش يا اسلام. الله يكرمك. لا والله ده انا بوريك. الله يكرمك. انا عايزه اشوف اللي ورا الابيض في اسود ده ايه. اللي وراه. ايوه ده اهو ايوه كده. ما اقدرش اكروت. ايوه يا عم كده. خلي الناس تتفرج كده. بصوا يا جماعه ب 250 جنيه. 250. شفتوا الحلويات بذمتكم؟ شفتوا الحلويات؟ اللهم بارك. بصي الوان بقى وتشكيله واختلاف بقى الشغل اللي موجود هنا. تمام. الله بصوا كده. ده ب 250. بص التفاصيل 250. يعني اللي عايز الساده ياخد، اللي عايز فاهماني، اللي عايز كمان ياخد حاجه كده ما شاء الله. ولو الشحن يا اسلام من قد ايه؟ الشحن من 6 قطع. من 6 قطع. ما ينفعش اقل من كده؟ يعني من 5 من 4 اللي هم عايزين. تمام. ما تقلقيش. خلاص ماشي يا جماعه هنظبطها لكم الموضوع. وبص دوت. الله بصوا الدرس القمر ده حلو قوي ومقاسه شكله حلو كده. نازل على فستان. الله اكبر. من 1 اكس لحد 4 بكام يا اسلام؟ 350. انتوا طبعا عارفين الاسعار دي يا جماعه. والله لو عايزه تاخدي العيد اقسم بالله لو ما لحقتيش بصوا انا مش قادره اقول لكم. هو دوت خلي في علمكم ده العرض ده لحضرتك انت. اللهم بارك. يعني ده لمتابعين على مروه خطاب يا جماعه. احنا سبيشال. زباين الجمله. لا معلش عذرا يا زباين الجمله. احنا ملناش علاقه. احنا ملناش علاقه. تمام يا اسلام. الاضاءه هنا يا جماعه مش قويه قوي بس والله الحاجه. بصوا الله بصوا الحركه دي. استنى يا اسلام. ايه الحركات دي يا اسلام؟ ايه الحركات دي؟ شغل. ايه ده ستانات بقى وامارات. انا بحب الستانات اصلا. بصي. لا ايه ده؟ قولي لي كام بالله عليك. لا بتهزر اقسم بالله. انت اللي بتهزروا. ايه الخامه دي؟ ايه التحفه ده؟ بكام ده يا اسلام؟ 200 جنيه. بتهزر؟ اقسم بالله. انت بتهزر. والله 200 جنيه. طب والله ببلاش. والله ببلاش. فستان ستان. وبصوا الله بصوا الازرق بتاعه. يا نهار ابيض على الجمال. ب 200 جنيه. 200 جنيه. ايه يا عم ده انا اقول لكم. بصوا يا جماعه انا مفصله فستان. رحت جبت القماش ب 400 جنيه فصلته ب 200 جنيه عمل 600 جنيه. بص بصوا كده. الله بكام؟
350 ده قطعتين. ايه ده قطعتين؟ يعني الكارديجان تقدر تلبسه على حاجه منفصله، يتشال خالص، تلبسيه كده لوحده وبعد كده تلبسي ده عادي. وممكن معاكي طقم تاني لو عندك. والله العظيم بجد روعه. 350 يا جماعه رمضانكم بيعمل اسعار مش هتلاقوها في حته وكل تانية. دوت بص الالوان بتاعته الوان يعني، بس انا بحب اختصر على حاجه. يعني هو بصوا يا جماعه احنا وقت بنوريكم الفيديو. بس حاجات عشان بصي. ايه. الله بصي كل دوت بكام؟ 300 جنيه بس. 300 جنيه. 300 جنيه الحلويات دي ب 300 جنيه يا جماعه. 300 جنيه يا مرمى. تمام يا اسلام. بصي يا باشتنا، والله يا جماعه انا هنا مش عايزين فيديو ولا اتنين ولا حاجات زي تلاته كده. عايز كده بتاع 15 فيديو عشان بصي ده. تقدروا تشوفوا. الله بصوا بكام بقى؟ بصوا الحركات بصي. دي بكام يا اسلام؟ 300 نازل على فستان، خلي في علمك. بصي ده دبل دبل. كلوش، دبل كلوش 350. 350. وادي اللون التاني بتاعه اللي هو اللون التركواز. اهو بصوا ده اللون التاني يا جماعه اهو. بصوا كده من غير الحزام. تحفه ده من تمام. غير الحزام. اوكي يا اسلام. بص ده حضرتك، ده دي حاجه تانية اللي ده هو بيتربط أشكال الاثنين بقى على تانية. بعض. تمام. 350. بصي هو بصوا يا جماعه هي تشكيلات فساتين. انا مش عارفه ايه الستان اللي فوق ده يا اسلام، بس اسلام هينزله لنا ويوريه لنا. تمام. لان انا بحب اوريكم كل حاجه موجوده. تمام يا اسلام. كام؟ 350. طب بصوا برضو اللي هو على ازرق ده بصوا برضو ده بيتربط لورا كده وشكله روعه. 350 جنيه يا جماعه. طبعا مش قادره اتكلم يعني تاني. بصي العرض ده الف ودور برضك، واقول ده ليك انت. اللهم بارك. تسلم يعني يا اسلام فاهماني؟ وتسلم يا استاذ رمضان. العصاره الحلوه دي بجد والله بصي بجد حاجه تحفه. اللهم زي بارك. كده اهي. الناس اللي ما بتحبش الحاجات الساده، الله. عايزه حاجه فيها شغل. لا انت كل حاجه هتلاقيها. عايزه ساده، عايزه قطعتين، عايزه قطعه، عايزه منقوش، عايزه كبات، عايزه كارديجان لوحده، عايزه كل حاجه موجوده. انت بتقولي عايزه كبات صح؟ لسه قلت بقول الكبات والله. اهو. الله بصوا اهو. هو ده كاب. زنزان كاب. هو ده كاب. زنزان هي دي كاب. عبايه بس ستايل الكاب. بصوا يا زي جماعه. كده. الله بكام بقى يا شوفوا اسلام؟ 300 جنيه بس. بتهزر بقى. والله العظيم. والله. اهو. والوانات بتهزر. ده الوانات. وهي معاها ايه؟ اوعى تقولي معاها الطرحه. طرحتها. طب وريني الطرحه كده، افردها كده يا اسلام. الله لا. يكرمك. ده بصوا كده الطرحه لوحدها. طب بذمتكم انتوا كده شايفين لونين كده؟ لا امسكها لي بقى يا اسلام. انا عايزاك تمسك لي الاثنين. بصوا تنفع تتلبس طرحه لف كبيره. الطرحه عامله ازاي؟ بصوا كده يا جماعه. اللهم بارك اهي. شايفين عامله ازاي الطرحه لوحدها؟ بص الطرحه وادي اللون بتاعها. اللهم بارك. 300 جنيه. ده الوانات يعني. لا الفيديو النهارده فجروه لايكات وشيريه بقى مع اصحابك اللي عايزه تيجي تاخدي معاهم، او لو عايزه تشحني. الله بصوا الزيت يا جماعه منه. الوانات. لا وبص بصوا المنت جرين والزهري. الله خطير خطير. يعني ايه ده والموف. الخص عليك الفيديو بس. درجات يعني الوان، درجات. يعني فاهماني؟ تمام. وبص كده في عبايه يا جماعه شفتوها قبل كده ب 300 جنيه. في دريسات بالاسعار دي. ده دريس برضه. الله تحفه والله يا خامته اسلام. يعني داخله شتوي برضه، يعني بيلبس تحتيه دفايات. هو ده قطن متهيألي. بس بيلبس تحتيه دفايات. ده حلو قوي. ده ممكن على جاكيت جينز يبقى رهيب. يعني انت فاهماني؟ صح تحفه. الوانه برضه هي اسلام. ده 350. 350. وكل الواناته متاحه. درجات الواناته كمان يا جماعه. ماشي. ادخل لنا بقى على جزء تاني كده يا اسلام، لان الموضوع كده احنا كده يا جماعه هنخلص امتى؟ احنا كده هنخلص امتى في الجمال ده كله؟ لسه الموضوع كبير. الله بصوا ده. لا ايه الحته الكلاسيك القمر دي؟ ايه ده الجمال ده؟ ما شاء الله الله اكبر. 350 بس. لا بتهزر. دي جمال. بصوا كده يا جماعه 350 جنيه. 350 حاجه كده سكر. بص هو اسمه سكر. بصوا بصوا اسمه سكر. هو سكر والله. تحفه ما شاء الله. اللهم بارك بجد. بص هنشوف ايه تاني؟ القنبله اللي جايه لي دي. والله يا اسلام كل حاجه شفتها لحد دلوقتي. الله بصوا حته قطعتين برضو كارديجان دي. كام؟ 350. لايك يا جماعه. بصوا لايك. هتندموا لو ما عملتوش لايكات. اقول لكم ليه هتعملوا لايكات؟ لان انا لو ما عملتوش لايكات لا هصور لكم تاني. ده انا عناية ليكم والله العظيم. 350. طب والله العظيم الناس عماله تقول يا مروه احنا عايزين عبايات رخيصه. عايزين يا مروه بس جايبه لكم بقى عبايات رخيصه ولوكس يا اسلام. 350 جنيه. حاجه الله اكبر عليك. لكل ام بقى عايزه تجهز بنتها كده تلحق تاخد الحاجات الامارات دي. زي كده اهي. حاجه منقوشه مشجره كده. تمام. نازله زنزان ادوار. ما شاء الله 350. لا احنا قدامنا كتير يا جماعه. خليكم بالكم طويل معانا. اللي عايز يتفرج يعمل لايك. امانه عليكم. امانه اللي لسه بيتفرج يعمل لايك. 300. بصوا بقى انا امنتكم. هو اللي بيتفرج لحد دلوقتي معناها ان حبب الفيديو صح ولا لا؟ يعني لايك. تمام.
وزي ما قلت لكم ان شاء الله انا بقالي كتير ما صورتش في رمضانكم، معلش مع انتوا عارفين الظروف اللي انا كنت فيها، يعني كنت ما بشتغلش وكده، بس الحمد لله بصي اول ما استاذ رمضان قال لي الو جيت جاري في نفس اليوم. بص عليه زي بصوا كده تحفه ده نازل على فوق دبل كالوش ما شاء الله اللهم بارك. 350 برضه. والله يا جماعه الحاجات بجد تحفه ما شاء الله اللهم بارك. بصي بقى يلا يا اسلام. ايوه والله انا عماله اقول لك ايه هي، انا عماله اقول له ايه ده، انا عماله اقول له ايه ده، يقول لي ثواني هنزلها لك حاضر. بصوا كده حاجه الله اكبر. دي جيبه، دي جيبه تمام، ادي جيبه كده ستان، ده تنفع سواري دي، يعني انت لو عندك وده؟ مناسبه برضو تنفع. الله دي اللي بتتربط، اه اللي مكسره الدنيا يا بنات. بصوا كده اللي الكم بتاعها كده اللي تلاقوها في الصفحات اللي في الفيسبوك مكسره الدنيا. ايه ده، الله في منها الجراي كل الواناتها وفي منها أهي. البيج. ألوانها دي متاحة. درجاتها يا جماعه. تمام كل الواناتها متاحه. تمام يا اسلام. بكام بقى؟ سعرها ب 350 جنيه. الاثنين على بعض الاثنين على بعض قطعتين ب 350 جنيه. بثمن جيبه. حاجه ترندي والله يا جماعه، حاجه بثمن قمر. جيبة. 350 جنيه 350 والله روعه. تمام هتورينا ايه تاني يا اسلام؟ بصوا انا متحمسه معاكم والله، يعني انا بتفرج زي ما انتوا بتتفرجوا، انا بتفرج. حاجات زي كده اهي. حاجات برضو الوان بقى منقوشه وكده، والحاجات 350. تمام يا اسلام. ماشي. والله انا بيبان الحته اللي عجباني بيبان، انا شكلي بيبان عليا. بص دي بقى دي بقى خطيره سواريه خطيره، تنفع سواريه فعلا لان ده بليسيه. ده بليسيه. بصوا بليسيه وشكلها ستان اللي هو التقيل المحمل ده. حلو قوي تحفه. دي الوانها كلها. دي الوانها كلها تمام. 400. ده ب 400. وريني كده. وبص ده موديل التاني ده حاجه يعني. تانية. ده بصوا بقى ده كده اكن دريس يا جماعه، ومعاه الحزام، واكن كده عليه زي بصوا زي جاكيت عليه، بس هو ثابت. تمام اهو انا ببعد لكم بس عشان تشوفوه. بس ده قطعه واحده ب 400 جنيه. تمام. معانا ايه تاني؟ بصوا اسلام بيفنن لنا. تمام ده قطعتين كارديجان. تمام مكسور سعره ب 400 جنيه. ب 400 جنيه. تمام. ده حتت بقى، حتت. ده حتت يعني بواقي. بواقي. بصوا يا جماعه تلاقوا حته. طب بلاش الحتت دي يا اسلام، انتوا تعالوا اتفرجوا عليها. يعني احنا عايزين الحاجات اللي فيها كتير كده عشان الناس ايه ما تزعلش مننا. ماشي. بصوا كده ده برضو خامه كتان، والكم بتاعها منقوش اهو. تمام انا بحاول ابع. بصوا كده الكم بتاعها يا جماعه اللي هو المنفوش، وحاجه كده تحفه. مصنع بقى مين؟ بكام يا كيش؟ تمام ده بكام؟ ده 350. لايك يا بنات. تمام يعني بعد اذنكم. بص حاجات بقى تعرفي تجيلي هنا. انا عايزاك تجيلي هنا شويه صراحه. انا اللي عايزاك تجيلي هنا شويه.